बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वक़ाल अल्लज़ीना ला यर्जूना लिक़ाअना लौला उन्ज़िला अलैना अल-मलाइकतु लौ नरा रब्बना लक़द इस्तकबरू फ़ी अनफ़ुसिहिम वअतौ उतुव्वन कबीरा यौम यरौना अल-मलाइकता ला बुश्रा यौमइज़िन लिल-मुजरिमीना व यक़ूलूना हिज्रन महजूरा व क़दिमना इला मा अमिलू मिन अमलिन फ़जअलनाहु हब्बाअम मंसूरा अस्हाबुल जन्नति यौमइज़िन खैरुम मुस्तक़र्रन व अहसनु मक़ीला व यौम तशक़्क़ु अस्समाअु बिल ग़मामि व नज़्ज़ला अल-मलाइकतु तनज़ीला अल-मुल्कु यौमइज़िन अल-हक़्क़ु लिर्रहमानि व कान यौमन अल-काफ़िरीना असीरा व यौम यउद्दु ज़ालिमु अला यदैहि यक़ूलु या लैतनी इत्तख़ज़्तु मअर रसूलि सबीला या वैलता लैतनी लम अत्तख़िज़ फलाना ख़लीला लक़द अदल्लनी अनि ज़िक्रि बअद इज़ जाअनी व कान अश-शैतानु लिल-इंसानि ख़ज़ूला वक़ाल रसूलु या रब्बी इन्न क़ौमी इत्तख़ज़ू हाज़ल क़ुरआन महजूरा वकज़ालिक जअलना लिकुल्लि नबिय्यिन अदुव्वन मिनल मुजरिमीन वकफ़ा बिरब्बिका हादियन व नसीरा वक़ाल अल्लज़ीना कफ़रू लौला उन्ज़िला अलैहि क़ुरआनुन जुमलतन वाहिदतन वकज़ालिक नुसब्बितु बिही फ़ुआदक वरत्तलनाहु तरतीला वला यातूनका बिमसलिन इल्ला जि'नाका बिल-हक़्क़ि व अहसना तफ़सीरा अल्लज़ीना युशरुना अला वुजूहिहिम इला जहन्नम उलाइका शर्रुन मकानन व अदल्लु सबीला वलक़द आतैना मूसा अल-किताब वजअलना मअहु अख़ाहु हारून वज़ीरा वक़ुलना इज़हबा इलल क़ौमि अल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना फदम्मरनाहुम तदमीरा वक़ौम नूह लम्मा कज़्ज़बु अर्रुसुल अग़रक़नाहुम वजअलनाहुम लिन्नासि आयतन वअअतदना लिज़्ज़ालिमीन अज़ाबन अलीमा वआदन वसमूद वअस्हाबल रस्स वक़ुरूनन वबैन ज़ालिका कसीरा वकुल्लन ज़रबना लहुल अमसाल वकुल्लन तब्बरना तत्बीरा वलक़द अतौ अलल क़र्यति अल्लती उमतिरत वतरस्सऊ अफलम यकूनू मा यरौनहा बल कानू ला यरजूना नुशूरा वइज़ा रअऊ इन यत्तख़िज़ूनका इल्ला हुज़ुवा अहाज़ा अल्लज़ी बअथ अल्लाहु रसूलन इन काद लियुदिल्लना अन आलिहतिना लौला अन सबरना अलैहा वसौफ़ यअलमूना हीना यरौना العذاب من أضل سبيلا أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعلنا النهار نشورا وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا ولقد صرفنا بينهم ليذكروا وأبى أكثر الناس إلا كفورا ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا ولأخزي الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعلنا بينها برزخا وحجرا محجورا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقل ما أسألكم عليه من حجر إن من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربي سبيلا وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا مقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا ولم يقتروا كان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون من يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله بالسيئات حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الليل إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها ثم هم بيانا والذين يقول ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنا مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي والأولاد دعاؤكم فقد كذبتم وسوف يكون لزاما بسم الله الرحمن الرحيم طاسين تلك آيات الكتاب المبين لعلك باخر نفسك لا يكون مؤمنين إلا إن نشاء ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه موردين وقد كذبوا بما يأتيهم أنباؤهم ما كانوا به يستهزئون
ألم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثر من المؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم إذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون لا يتقون قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينسلك لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون قال كلا فذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين إن أرسل معنا بني إسرائيل قال لم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين قال فعلتها إذا وأنا من الضالين ففررت منكم لما خفتكم ووهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين وتلك النعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل قال فرعون ما رب العالمين قال رب السماوات والأرض ما بينهما إن كنتم موقنين قال لمن حوله ألا تستمعون قال ربكم رب آبائكم الأولين قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون قال رب المشرق والمغرب ما بينهما إن كنتم تعقلون قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين قال أولو جئتك بشيء مؤمن قال فأت به إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره وماذا تأمرون قالوا أرجه وأخاه بعثا بالمدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين فلما جاء السرد قالوا لفرعون إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم إنكم إذا لمن المقربين قال لهم موسى ألقوا ما أنتم تلقون فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزتهم فرعون إنا لنحن المغالبون فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون فألقي السحرة ساجدا قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لو قطعنا أيديكم وأرجلكم من خلاف وأسلمنكم أجمعين قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون إنا نطمع أن يغفر ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين وأوحينا إلى موسى نسر بعبادي إنكم متبعون فأرسل بهم فرعون بالمدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشركين فلما ترى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إنما يلبي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم فأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى من معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين في ذلك الآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم تدعون أو ينفعونكم وينفعكم يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين ربي هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعل لي من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغابين وقيل لهم أينما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها وهم فيها هم والغامون وجنود إبليس أجمعون قالوا وهم فيها يغتنمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين نسبيكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرم وما لنا من شافين ولا صديق حميم فلو أن لنا قردا فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك هو العزيز الرحيم وكذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول آمين فاتقوا الله واتقون وما أسألكم عليه من أجر نجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله واتقون قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون قال وما علمي بما كانوا يعملون
إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المجرمين من المرجومين قال ربي إن قومي كذبوني فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين فأنجيناهم معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعض الباقين إن في ذلك الآية ما كان أكثر المؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت عاد المرسلين قال لهم وأخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وآتوا ما أسألكم عليه من أجر إلا على رب العالمين أتبنون بكل ريع آية تبعثون وتتخذون مضانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم جبارين فاتقوا الله واتقوا الذي أمدكم مما تعلمون أمدكم من أنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا سواء علينا أو وعظنا لم تكن من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن من معذبين وكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثر المؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت ثمود المرسلين وإذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وآتوا ما أسألكم عليه من أجر نجزي إلا على رب العالمين أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونحل ذلعها عظيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين واتقوا الله واتقوا ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفتون بالله ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا فات بآية إن كنت من الصادقين قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم فعقروها فاصبحوا نادمين فأخذهم الله وأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثر المؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم لوط للمرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تكن إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وآتوا ما أسألكم عليه من أجر نجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين قال رب إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعلم فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابر أمة من الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآية وما كان أكثر المؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذب أصحاب الأيكة المرسلين قال لهم شيئا ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وآتوا ما أشركم عليه من أجر نجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزينوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسخرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين فاسكت علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين قال ربي أعلم بما تعلمون وكذبوا فأخذهم عذاب يوم الذلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك الآية ما كان أكثر مؤمن وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل بالروح الأمين وعلى قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلنا ولا بعد الآية فأقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منذرون أفبعذابنا يستعجلون فرأيت من متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون وما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكراه ما كنا ظالمين وما تنزلت به الشيطان ما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السماء لمعزولون ولا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم هل أنبئكم على من تنزل الشيطان متنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغابون ألم تروا أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون
طاسين تلك آيات الكتاب وكتاب مبين وهدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة يوقنون إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم إذ قال موسى لأبيه إني آنست نارا أفآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تسألون فلما جاء نودي بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وألقي عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني لغفور رحيم وادخل يدك في جيبك وتخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما جاءهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظروا كيف كان عاقبة المفسدين ولقد آتينا داود سليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم جوزون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون وتبسم ضاحكا من قولها قال ربي أوزعني أن أنكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن آمن صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لو أعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه ألا يأتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها أرج عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وهم لا يهتدون ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ بالسماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون قالوا يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألم تعلوا علي وأوتوني مسلمين قال يا أيها الملأ أفتوني في أمري أما كنتم واضية أمرا قد تشهدون قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظرني ماذا تأمرين قالت إن الملوك إذ دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا عزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجو المرسلون فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله بخير مما آتاكم فهل بل أنتم بهديتكم تفرحون ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا يقبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يؤتوني من مسلمين قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تكون من مقامك وإني عليه لقوي أمين قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك ولما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم قال نكروا لها عرشها ننظر أن تهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون فلما جاءت قيل هكذا عرشك قالت أنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كان من قوم كافرين وقيل إلا ادخل الصلاح فلما رأته حسبته
لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه سرح ممرد من قوارير قالت ربي إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون قالوا طيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم إن أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خابية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين قل الحمد لله وسلام على عباد الذين اصطفى الله خير أما يشركون.